أول مرة تستعمل لو تيرم امورتيسمون كان في سنة 1263 في لا بيريود ديال الموين اج، العصور الوسطى، وبالضبط في الدومين ديال الدغوا فيسكال. وفي هاد ليبوك النوسيون ديال امورتيسمون كانت كتعني واحد لا تاكس انويال، ضريبة سنوية اللي كانوا كيخلصوها لي سينيور. هنا ننبهكم باللي كنهضروا على الموين اج. في لوروب ديك الساعات النظام السياسي اللي كان معمول به هو النظام الفيودالي، لا فيوداليتي، واللي كان فيه لي سينيور هما اللي كيوفروا الحمايه للمواطنين، شريطه ان المواطنين يخلصوا واحد لي زامبو. ليسونسيال هاد لي سينيور كانوا كيخلصوا هاد لا تاكس انويال للملك لو روا كتعويض اون كومبونساسيون لإلغاء واحد النوعيه ديال لي زامبو اللي كان كيخلصوها المواطنين بسبب وفاه واحد المواطن اللي كان عنده واحد الدغوا كيتسمى لا ما مورت. المهم تسنينا حتى السيزيام سيكل فين اول مره غادي تستعمل لو تيرم امورتيسمون في الدومين ديال الكونطابيليتي، وبالضبط ملي كانوا واحد لي مارشون تجار في واحد المدن في ايطاليا، من بينهم مدينه فينيس، اللي كانوا كيحسبوا لا فالور ديال لو ديبريسيومون، يعني نقصان القيمه ديال لي زابارياج تكنيك اللي كانوا كيستعملوا باش يعوضوا يكومبونسيو هاد لا بيرت دو فالور من بعد. المهم دابا شفنا ليستوار ديال هاد النوسيون، ومن ليستوار غادي نقدروا نستنتجوا واحد الحاجه مهمه، هو ان لو تيرم امورتيسمون كيعني اون كومبونساسيون دو بيرت دو فالور. الا قلبنا على لا نوسيون ديال امورتيسمون في لا كونطابيليتي غادي نلقاو باللي كنستعملوها في لا كونطابيليتي فينانسيير، وبالضبط في لي مات فين كنهضروا هنا على l'amortissement de l'emprunt, soit l'amortissement de l'emprunt bancaire ou là l'amortissement de l'emprunt obligataire. وغادي نلقاو بلي كنستعملوا لو تيرم امورتيسمون حتى في لا كونطابيليتي دي سوسيتي ملي كنهضروا على l'amortissement du capital. ولكن حنا اللي كيهمنا هنايا هو اننا نهضروا على لا نوسيون ديال امورتيسمون في لا كونطابيليتي جينيرال، واللي كتعني بكل بساطه واحد لا تكنيك دابريسياسيون، سيتادير واحد التقنيه اللي كنستعملوها باش نعطيو واحد لا فالور. ديجا لو تيرم ابريسياسيون كيعني اننا نعطيو واحد لا فالور لواحد الحاجه. الوغ سي اون تكنيك دابريسياسيون ديالاش ديال لي زيموليزاسيون، واللي كنستعملوها في لا بيريود ديال لي طرافو دو فان ديكزارسيس. الهدف من هاد لا تكنيك هو اننا نعطيو اون فالور كونطابل لي زيموليزاسيون اللي عند الشركه، يعني واحد القيمه تقريبيه للقيمه الحقيقيه اللي هي لا فالور غيال، اولا اللي كنسميوها لا فالور فينال، سيتادير القيمه ديال لي موليزاسيون في السوق. نقدروا بعباره اخرى نقولوا بان لامورتيسمون في لا كونطابيليتي جينيرال هو واحد لا بيرت دو فالور جوجي ايريفيرسيبل، يعني خساره في القيمه ديال لي موبيليزاسيون ولكن ديفينيتيف. وهاد لا بيرت كتكون سوا بسبب لو طون، يعني مع لو طون لي موبيليزاسيون كتفقد لا فالور ديالها، اولا لوتيليزاسيون سيتادير لوزور، بمعنى استعمال مستمر ديال هذيك لي موبيليزاسيون كينقص من الفالور ديالها، اولا بسبب لوبسوليسونس، يعني واحد لي موبيليزاسيون كتولي ديباسي اوبسوليت او ريغارد دو بروغري تكنولوجيك، كيف ما كيوقع مع لي سمارتفون ومع لي بي سي. وهادو هما ثلاثه الاسباب الاساسيه ديال لامورتيسمون. وباش نكومبونسيو هاد لا بيرت ليطا عطينا هاد لا تكنيك باش نرجعوا القيمه ديال لي موبيليزاسيون. كيفاش؟ الوغ بكل بساطه ملي كنحسبوا لي زامورتيسمون كنحطوا هذيك القيمه ديال لا بيرت انويل اللي كنسميوها اون دوتاسيون دامورتيسمون، كنحطوها في لي شارج. وهاد لي شارج روغارد دو لوا اون شارج ديديكتيبل فيسكالمون، يعني اون شارج اللي الدوله كتسمح لينا نقصوها من لي برودوي امبوزابل، وبالتالي لو مونطون دامبو لياس مثلا كينقص. و لونتربريز بهاد لا براتيك ديال لامورتيسمون كيبقى عندها واحد لو سوربلو اللي بيه تقدر دير لو ريانفيستيسمون من بعد. و لامورتيسمون كوم تكنيك في لا كونطابيليتي جينيرال هو ليطالمون تقسيم ديال واحد لو مونطون اللي كنسميوه لا باز امورتيسابل او بيان لو مونطون امورتيسابل على واحد لا دوري اللي هي لا دوري دو في ديال لي موبيليزاسيون. نقدروا نقولوا باللي الهدف من لامورتيسمون هو ديتالير لو كو ديال ايموبيليزاسيون، يعني نقسموا التكلفه
باش شرينا ليموبيليزاسيون sur plusieurs exercices. وبالتالي غادي نكونوا احترمنا واحد لو برينسيپ كونطابل فوندامونتال اللي هو لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دو ليكزارسيس. علاش؟ لحقاش ملي كنشريو ايموبيليزاسيون راه نورمالمون سي اون شارج، ولكن حيت هاد ليموبيليزاسيون غادي نستعملوها في مده طويله اكثر من عام، ربما 5 ans او 10 ans او اكثر، دونك ماشي لوجيك اننا ندوزو في لي شارج لو كو ديال الايموبيليزاسيون في السي بي سي ديال ليكزارسيس اللي شرينا فيه هاد ليموبيليزاسيون. دونك داكشي علاش كنقسموا القيمه ديال هاد ليموبيليزاسيون على حساب لا دوري دو في بريفو، باش كل اكزرسيس يسيبورتي واحد لا بارتي من لوكو ديال ليموبيليزاسيون. وهذا هو الهدف بالضبط ديال لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دو ليكزارسيس، اي ان شاك اكزرسيس doit supporter les charges et les produits qui lui concernent. الهدف الثاني من السيستم دامورتيسمون عنده علاقه بلو سيكل دانفستيسمون. ملي كنحسبوا لامورتيسمون لامبو كينقص، وبالتالي كيبقى عند الشركه واحد لو سيربلو اللي بيه الشركه تقدر دير ان انفستيسمون دو رونوفلومون، سكون ابل ان انفستيسمون دو رومبلاسمون ديال ليموبيليزاسيون. من بعد كنقولوا هنايا بلي لونتربريز بروفيت دي زيكونومي دامبو بلا براتيك ديال لامورتيسمون. الوغ كاع هاد لي بينيفيس فقط الشركه اللي مستافده. الوغ ليطا اش غادي تستافد من هاد لا براتيك ديال لامورتيسمون؟ ليطا الهدف ديالها من لو سيستم ديال لا كونطابيليتي هو ان لي زيتا د سانتاز البيلان سي بي سي وما الى ذلك خاصهم يكونوا كيعبروا على الواقع الاقتصادي ديال الشركه، وهذا عنده علاقه بلا بروتيكسيون ديال لي زاكسيونير بوتونسييل. يعني لي زاكسيونير اللي باغيين يشريو دي زاكسيون بين قوسين كنقولوا باللي باغيين يديروا ان انفستيسمون اون بورتفوي، خاص ابارتيغ من لي زيتا د سانتاز يكونوا واحد الفكره صحيحه على لا بيرفورمانس ديال الشركه قبل ما يشريو لي زاكسيون ديال هاد الشركه. داكشي علاش الدوله فارضه سيستم دو كونطابيليتي بالقوانين اللي كاينين في لا لوا 988 من اجل هدف واحد، هو ان لي زيتا د سانتاز دوافو ريفليتي ليماج فيدال، يعني يعبروا على الصوره الحقيقيه ديال الشركه. دابا السؤال مطروح، شنو هما لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل؟ يعني شنو هما لي زيموبيليزاسيون اللي كنحسبوا ليهم لامورتيسمون؟ الوغ لا تكنيك ديال لامورتيسمون كنستعملوها فقط بالنسبه للاكتيف ايموبيليزي. الوغ هي لا تكنيك بريكونيزي بار لا لوا اللي خاصنا نستعملوها باش نعطيو لا فالور كونطابل لي زاكتيف اللي كاينين في لا كلاس 2. الوغ بالنسبه لا كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي كيتكون من لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما دي شارج انغاجي à l'occasion d'un événement marquant، c'est-à-dire واحد لي فري اللي كتخلصهم الشركه في واحد لي زيفينمون ماركون، بحال لا كرياسيون ديال الشركه اولا بحال مثلا ملي كدير لوغمونطاسيون دو كابيتال. هادو نورمالمون عندهم لو كاركتير دو شارج، ما عندهمش لو كاركتير ديال ايموبيليزاسيون، ولكن اضطرينا نحطوهم في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور باش هذاك لو كو انغاجي يتقسم على بليزيور زيكزارس. الوغ بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كلهم امورتيسابل. اما بالنسبه لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل اللي هما دي زيموبيليزاسيون انتونجيبل نون توشابل، هاد لي زيموبيليزاسيون كلهم امورتيسابل على ليكسيبسيون ديال لو فون دو كوميرس، ولكن ماشي كاع لو فون دو كوميرس، غير لا بارتي كوربوريل. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون كوربوريل حتى هما كلهم امورتيسابل على ليكسيبسيون ديال لي تيران، ولكن ماشي كاع لي تيران حتى هما ماشي امورتيسابل. كاين واحد ليكسيبسيون ديال لي تيران دو جيزمون. لي تيران دو جيزمون هما لي تيران اللي كيكون فيهم واحد لا ريسورس غار بحال البترول او الفوسفات او ما الى ذلك. اما بالنسبه لي زيموبيليزاسيون فينانسيير فهادوك نو امورتيسابل اون توتاليتي. دابا بالنسبه لهاد لي زيموبيليزاسيون اللي هما نو امورتيسابل شنو هي لا تكنيك اللي كنستعملو باش نعطيوهم اون فالور كونطابل؟ الجواب لهاد السؤال بكل بساطه لا بروفيزيون. لا بروفيزيون هي لا تكنيك اللي كنستعملوها في لي ترافو دو فان ديكزارسيس باش نعطيو اون فالور كونطابل لي زيموبيليزاسيون اللي هما نو امورتيسابل. كاينين جوج انواع ديال لي تيب d'amortissement. L'amortissement pour dépréciation et l'amortissement par l'étalement des charges. بالنسبه للامورتيسمون بار ايتالمون دي شارج فهذا كنستعملوه بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور فقط. اما بالنسبه للامورتيسمون بور ديبريسياسيون فكنستعملوه بالنسبه لي زوتر ايموبيليزاسيون
autre que les immunisations en aval. دابا باش نحسبوا لي زامورتيسمون خاصنا نستعملوا ميثود. الوغ كاين بزاف ديال الانواع ديال لي ميثود، من بينهم لامورتيسمون لينيير واللي فيه لانويتي انويل كتكون بحال في كاع لي زيكزارسيس. لامورتيسمون ديغريسيف اللي فيه لانويتي انويل كتكون ديغريسيف، يعني كتكون كبيره في لي زيكزارسيس الاولين وكتبدا تنقص او فيل دو طون. لامورتيسمون بروغريسيف هذا العكس ديال لامورتيسمون ديغريسيف، يعني لا دوتاسيون انويل كتكون قليله لي زيكزارسيس الاولين وكتبدا غدا وكتزاد. كاين حتى لامورتيسمون فاريابل واللي فيه كنادابتيو لانويتي على حساب لوتيليزاسيون ديال ليموليزاسيون. نقدروا نقولوا باللي البرانسيپ ديالها بحال لا تكنيك ديال لامبيتاسيون راسيونيل في لا كونطابيليتي اناليتيك، ولكن باش نستعملوا هاد لا ميثود خاص ليموليزاسيون تكون لا فالور ديالها ما كتنقصش بسبب لو طون او لا لو بروغري تكنولوجيك. براتيكمون غير فاش كنستعملوا هاد لا ميثود. وكاين اون اوتر ميثود اللي هي لامورتيسمون ديروغاتوار، وهاد لا ميثود سي اون ميثود فيسكال